الحبس لين يرجع باباك ويربيك ويسمع فضايحك ريحتك الناتنه تقلبي في راجل غريب وصاه باباي واني في الدار. مجنون يا كذاب. اش طالبه مني؟ عامله قياسك من قياسي، ناوية تكسريني؟ نقتلك، نحرقك، ونرميك في بير غارك وجه الشر، تنصري في عمك على اخوك وتبيعي في سري للمطيس. يا مجنون انت تجهل مصلحتك ومصلحتنا، انت اعمى. تلعبني في عيونك يا جاسرة. يروح باباي يا هاشم، يروح باباي ويشوف عايلك السود وعمايلك الفاسدة. شاكر يا شاكر، ابشر يا شاكر، عمك والقافله في خير. يا وجه الخير، من ريت؟ ريم جابت الخبر، الله يزين سعدها ويعطيها ما تتمنى. ريم وخوها، لا واحد يشبه الواحد. اللي يحوزها ريم يحوز الدنيا وما فيها. وربيحه زاد، ربيحه ورده وريم فله. ايه يا عمي، الحجر والشوك، اللطف من سعدي. تحوز هيدا طويلة وعاتيه. قلبي باغيهم يما وين الرجل. زندوح ما تخيبش ظني. انت الصادقة يا شامخة، والصوت هذا نهديهولك. الضامن خاسر، انت وعدت واللي يوعد يوفي. الخيانة ما هي في دمنا. وينها سلاح؟ وينها قولي؟ واجهني، كون صادق، هاني ضمنت فيك. تحبيني نكذب عليك؟ نكذب على روحي؟ نكذب على جماعتنا؟ اصدق اصدق وما تخون، الصدق ينجي. السلاح السلاح نعرفه وين، ما نقدر نقول ليه جماعتنا. قول لي عليه، بينهولي. لا انت لا غيرك، انا بروحي ما نقدر نقرب منه. واش السبب يا مجنون؟ زغدان ناوي على موتك. زغدان يقتلني باللطف، غير يحرقني بالنار. ذب الفضة والخرز، القلايد الخواتم وبخور العرايس، يا زينة مطوس. وريني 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 ندلك على الشارع. عرفتينيش يا شامخة؟ سيدي مبروك، لا عارف ست الرشاد. اللي يسرق الرجال يكون راجل. أنا ما سرقت شيء يا شامخ. انت وزندوح، واحد نقص له خشمه وواحد نقص له وذنه. يا سي مبروك، ايش دواء الخاين يا شامخة؟ قولي الحق. الخاين الله يخونه، وصاحب الدين يخلص دينه في الدنيا. أنا ما سرقت شيء، يمكن غلط يا سي مبروك. أنا الغلط؟ لا حشاك حشاك، أنا هو أنا هو الغلط. خذ ايش تحب يا سي مبروك، ها أنا الغنم على ذمتك. السلاح. السلاح شكون عطيتها؟ في الحفظ والأمان يا سيدي مبروك، في الحفظ والأمان. عندي يا سي مبروك، عندي. وعلاش نقلته من وين كان؟ ها؟ خيبت؟ ما كنتش نظن اللي هم من رجالك. وين التالي تحتك الحجرة الكبيرة. يا ايدي يا سي مبروك. والله يخيبك. وني انت ايش دخلك انت؟ يعني نبهت عليه، قلت له اعطي رزق الناس اما ليه السرقة حرام. زعما يا شامخة. وراس امي يا سيدي مبروك، وراس مادي. خلي فيك علامة باش ما عاد تاخذ رزق الناس. وين السلاح؟ وين راد من غادي؟ ايدي يا سي مبروك، ايدي. جمال هنا الدار يا خالي يا مولا، جمال هنا الدار، وجمال هنا الدار، هينا ركبوا الاثنين ولا حد درا، هينا ركبوا الاثنين. وين حصانك يا فارس؟ مريض ربي يصونك. لطف. عملوه ولاد الحرام، لكن على خيرة الله حلوات. عازمتنا ريم. سلموا لي عليها. ما تمنيهاش وهي طامعة. لا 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 لا، هذا سلامة خوية، وبلغوها لولا ربيحها ما نلقى خير منها. ريم قلبها طيب، ربي يرزقها بما خير مني. وعازمة معانا ربيحة. عاد كاكا هي حرة، تعدوا لها واسمعوا جوابها. وانت شرايك؟ الراي رايها. أنا وربيحة روح واحدة بين جسمين، لا واحد يخالف الثاني. ايه وين نلقى كيف هالقلوب الفايحة؟ هنيين ليكم، فرحونا معاكم. السنة عاد ما عامل عراس، والجماعة قالوا نحبوا الفرح دايم، العرس في جرة خوه. لولا عرسك هو عرس ربيحة. وتمانة وحميد، وانت عاد هنا قدامك زايد. قصدي نريم وهي توصلنا الماتوس بالثيقة. رد بالكم على رواحكم. تهنى. ماك تعرفي شوسة مبروك؟ لا. يحب اسود كله شم. كثري الكحل كثري. اني كنت دايخه، الله يقصر من عمره. لكن اش قال اخر؟ ما نخبروش عليه، واللي خالف يقص له مفصل من اللحمة. لطف، انا لا ريت ولا سمعت ولا عاد نجيب سيرته على فمي. تعجبت من صبرك، ظنيت لحمك مات من الخوف. زندوح زيد ثبت، قطعش مني لحم. زال عندك ضحك ما فيكش قلب. الخوف يعلم الصبر والموت بالعمر. لكن الجرح اش نقولوا عليه؟ شكون السبب فيه؟ أني نكذب وانت صدقي. عندنا اتفاق مع بعضنا، كيف تطلب مني ننهي كل شيء بيننا؟ أعطيتك المال والسلاح والفرصة وما نجحت في شيء. قتل الرجال ما هو شيء سهل كيف ما تظن يا هاشم. حسبتك راجل عليك العمدة، لكن توا لازمني ندور على غيرك. خدمة مبروك ما يخدمها حد. مبروك إذا عاهد يوفي بوعده، يدخل على رجال صاحبه للغريق. نسيت نفهمك، قتلان شاكر يهمني أكثر منك، ولا نسيت ايش عمل فيا؟ وين وعدك؟ ربي هو اللي يسترهم. الخطة اللي نعملوها يجرى لها خلل، ولكن كل مرة كنا نسلم، وهذاك هو راس المال. الحل بيد ربيحة، الحل بيد هاشم. وهاشم يطاوعك؟ خايفة لا يظن حاجة أخرى. يظن اللي يظن، المهم يصالح شاكر لين يرجع الوالي والشيخ أحمد. والهجوم اللي وعدتني بيه، أنا اللي حارب مخي وحارس على هيبتي بين الرجال. في الأول وعدتك، وتوا كل ليلة نوعد روحي ونلوم، وما تهدى ناري كان بموت اللي كرني. هالكلام هذا شبعنا منه. عندك مهلة 3 أيام، في اليوم الرابع يوصل باباي، وقتها كل شيء يتغير. لا نعرفك لا تعرفني، ويمكن عدويا وعدوك يولوا يتحكموا فيا وفيك. هاشم افتح يا هاشم، افتح واسمع ضايقك. عمايلك الفاسدة يا خاين، افتح. تحبس امرأة وتهرب قدام الرجال، افتح. ريم بنت، من هو اللي حبسك؟ هاشم حبسني يا عمي. وين المفتاح؟ هذا معاه. وين هو تو هاشم؟ في الغرفة اللي بجنبي. هاشم، يا هاشم اخرج لي تو، عندي ما نقول لك. عمي ما نحبش يراكني من نخبيك. ادخل الخرارة، ادخل الخرارة. نقتله ولا ندخل الخرارة. اما اخرج انت وما تسكرش الباب وراك، واللي يجرى يجرى لاختك. ما تخافش، سكر الباب من داخل. اش طالب يا عم؟ منو اللي معاك؟ بدال كنت نوصي فيها على شوكة خيل زعما. ومنو اللي تقصد بيها المرة هذه؟ ما تظلمنيش يا عم. يعني نحبك تطلق ريم تو. ريم ناقصة رباية، متهورة، وحديث الناس يلوك فيها، وهي أختي. احشم يا هاشم، احشم. خلي لك وجه تقابل بيه باباك. يكفيك من الفضايح والتسايس وفعل الشر. ريم مانيش مسيبها لين يرجع باباي ويحاسبها. ربيحة، شكون يصدق؟ القصر عندنا فيه الحق. القصر قصرك وكل شيء على ذمتك. واحنا نسيتنا؟ وشكون اللي جابها غير؟ انتم فوق راسي وعيوني، نسيت تقرب وتبعد. ريم هي السبب. وينها؟ ريم ما نعرفش وين، لكن استناها، هيا معايا لدار الضيافة. جيتكم عزيزة عزيزاتي. ربيحة، غزالة، مال. وين كنتي صاحباتك؟ كنتي تكنسي في الغرف من قلة الخدم. نحب الخدمة، وزيد هاشم خويا يحبني نتعب. اكرميهم لين نرجع، اكرميهم. جيتوني يا مرحبا يا مرحبا، كنت نستنى فيكم. تعرفوا في القصر عندنا جحش، تو كنت ندب فيه. حتى بابا يحب الجحوشة، يدللهم لين يولوا بهايم، ومن بعد يحمل عليهم الملح، وكي يقلق من واحد يهديه الضبوعة. سلم عليك شاكر. ثم ناس سلامهم يرد الروح، وناس وجوهها تطلع الروح. هاي تفضلوا تفضلوا. يعجبك الشيء هذا؟ انت اللي تسببت فيها لروحك. هكا وانت فرحان. اللي ينصحك راهو يبغيك، يحبك، وانت الشر اللي في بالك اخطاك منه، ابعد عليه. حب الناس يحبوك الناس.